حباب الزينين، السلام عليكم. عزيزان سنغافورة، مفاجآت زيدان يا زيدان. والله لا جاكرتا هذه لا فيها التلقاط يا خويا. قال لك حط روحك مهبول تشبعك سوري. يا بابا بابا بابا، قال لك المعيشة تنقاطت يا تي، والله لا كلش رخيص، اللي يبغي يجي هنا ياكل والله. المهم اصدقائي الطيبون، هنا رانا في جاكرتا، جبناكم لواحد البلاصة market يسموها تشايا ماركت. هذه تشايا ماركت يا اصدقائي يبيعوا فيها غير الكاطو والمأكولات الحلويات. يا بابا يا بابا يا بابا يا بابا يا بابا، وكل تاكل وتوكل هنا يا خويا على المعيشة اللي والله لا مليحة. جاكرتا خرجت علينا، واحد ينقرسها ينقرس المخلوق هنا. قلت له واش راك تبيعات؟ قلت له واش تاو هذا الحيش تاعي. What is this؟ قلت له انطق اموالك تاع اندونيسيا ما تعرفش ها؟ هاك don't know. روح روح، امشي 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 امشي، تربح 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 تربح. ايه ني ني ني. This is what? What is this? Serabi, durian serabi, durian. Durian serabi. يا هذا مخلوق بغرير تاع البغرير، نعد نسمو البغرير. وهذا البيض تاع الحجله. لا لا، عندكم اخويا المعيشة رخيصة والله لا مليحة يا خويا. جاكرتا هذه لا دير فيها دراهم، صح دراهمها طايحين يا صديقي، بصح اللي يخدم ويجي يتزوج هنا يا ودي وشباك والعمار عموره غير داير الدراهم، و surtout لا طاح مع وحده قارحه واقفة على دارها يا خويا، تخدم دارها، دلو l'économie في الدار ولا غير. يا ودي شنو نقول لك، قلت حتى هذا الحي هذاك شو يسموه هذاك، فين يسموه هذا القريوش هذاك يديروا له العسل. ياه يا ني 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 ني، خيكم خيكم برك، خيكم جاليكم. الدمري الدمري شاكي تاكل الدمري. يا لا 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 يا وانت على حساب السمونيه راهي خارجه عليك جاكرتا، على حساب ما راكي جاية انا خويا هكاك خلاتك تتبع فيها. روح ني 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 ني. لا عندكم خير الله، خيرات يا خويا الله يبارك. شتاي انا ما صطش لا مقروط لا بوسه لا تمسوا هذيك الحية اللي يسموها لا بوسه لا تمسوا هذيك لقيناها التشاراك ترى بزاف عليك ليا وعليه. المهم هذه هي وهذا هو، كان معكم زيدان سنغافورة toujours من هذا ال market اللي حكينا لكم عليها. هذه يوميا على العام ودور هنايا في جاكرتا. Donc هنايا تجي اصدقائي تقضي تاكل توكل. يا حبيبي ال batterie طاحت لنا، يا تلا واش تاودا يا تلا واش تاودا، روح ناخذوا منا احنا كاع ما خضيناش. هيا تهلاو لي في روحكم اصدقائي، وان شاء الله مع les vidéos القادمين ان شاء الله. زيدان سنغافورة، راك تضحك، راه يضحك. شوف شوف هاكاك صورتهم هكذاك، عندك الدراهم، money money.